الحمد لله الذي جعل شهر رمضان موسما من مواسم المنافسة في الخيرات، ووفق عباده المؤمنين لاغتنامه بجلائل الطاعات. أحمده تعالى على ما تفضل به من واسع العطايا وجزيل الهبات، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة أرجو بها رفيع الدرجات، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله سيد الصائمين وأشرف القائمين وأفضل البريات. اللهم صل وسلم على محمد وعلى آله وأصحابه ذوي المناقب الظاهرة والهمم العاليات. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فهي خير لباس. أيها الصائمون، إن شهركم قد عزم على الرحيل، ولم يبق منه إلا الزمن القليل، وإن ربكم قد شرع لكم في ختام شهركم عبادات فضيلة وأعمالا جليلة. وإن مما شرعه الله في ختام الشهر أن تؤدوا زكاة الفطر، وهي واجبة على كل مسلم ومسلمة، لقول ابن عمر رضي الله عنهما: فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم زكاة الفطر صاعا من تمر أو صاعا من شعير على العبد والحر والذكر والأنثى والصغير والكبير من المسلمين. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال: فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم زكاة الفطر طهرة للصائم من اللغو والرفث وطعمة للمساكين. رواه أبو داود. ولا تجب الفطرة عن الجنين إلا أن يتطوع، ومقدارها صاع بصاع النبي صلى الله عليه وسلم من طعام الآدميين من تمر أو بر أو أرز أو طحين، ويبلغ بالوزن 3 كيلوغرامات تقريبا. ولا يجزئ إخراجها نقودا، لأنه مخالف لأمر النبي صلى الله عليه وسلم وفعل أصحابه رضي الله عنهم مع وجود النقود في زمنهم. ووقت وجوبها بغروب شمس ليلة العيد، ويجوز إخراجها قبل العيد بيوم أو يومين، وأفضل وقتها صباح العيد قبل الصلاة، ولا يجوز تأخيرها عن صلاة العيد، فمن أداها بعد الصلاة فهي صدقة من الصدقات، وتدفع إلى الفقراء والمساكين في المكان الذي هو فيه وقت الإخراج، فإن لم يجد فإنه يوكل من يدفعها عنه في مكان آخر فيه مستحق للفطرة. ويجوز توزيع الفطرة على أكثر من فقير، ويجوز دفع عدد من الفطر إلى مسكين واحد. ويجوز للفقير إذا أخذ الفطرة من شخص أن يدفع عن نفسه أو أحد من عائلته إذا كالها أو تأكد أنها كاملة. عباد الله، ومما شرعه الله لكم في ختام شهركم صلاة العيد، وهي من تمام ذكر الله. أمر بها رسول الله صلى الله عليه وسلم أمته رجالا ونساء صغارا وكبارا، حتى أمر الحيض أن يشهدن الخير وأن يعتزلن المصلى. والسنة أن يأكل قبل الخروج إلى صلاة العيد تمرات يقطعها على وتر، وأن يخرج ماشيا لا راكبا إلا من عذر أو بعد، وأن يتجمل بأحسن الثياب. وأما المرأة فتخرج غير متجملة ولا متطيبة ولا صافرة ولا متبرجة. ويشرع التكبير، ويبدو من غروب الشمس ليلة العيد إلى صلاة العيد، ويجهر به الرجال في المساجد والأسواق، ويسر به النساء. قال تعالى: ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. ألا فاتقوا الله واحرصوا على حضور صلاة العيد بخشوع وخضوع. ألا وابذلوا زكاة فطركم تنالوا بها رضا ربكم، وتحيوا بها سنة نبيكم صلى الله عليه وسلم، وتحسنوا بها إلى إخوانكم، والله يحب المحسنين ويجزي المتصدقين. أقول قولي هذا
وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله حق التقوى وأطيعوه تدركوا رضاه. أيها الصائمون، إن لكل بداية في هذه الدنيا نهاية، وإن شهر رمضان قد تقارب تمامه وتصرمت أيامه، وإنه شاهد لكم أو عليكم بما أودعتموه. فمن أودعه عملا صالحا فليحمد الله وليبشر بحسن الثواب من الله، فإن الله لا يضيع أجر من أحسن عملا، وليزدد من الأعمال الصالحة، فإن من علامة قبول الحسنة إتباعها بالحسنة. ومن أودعه عملا سيئا فليتب إلى ربه توبة نصوحا، فإن الله يتوب على من تاب ويقبل من رجع إليه وأناب. قال تعالى: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. فاختموا يا رعاكم الله شهركم بالتوبة النصوح من جميع الذنوب والإنابة إلى علام الغيوب. ومن كان منكم محسنا فيه فعليه بالإتمام، ومن كان مفرطا فليختمه بالحسنى والعمل بالختام. ثم اعلموا أن المؤمن والمنافق كلاهما يفرح بانقضاء الشهر، فالمؤمن يفرح بإتمام العدة وبفضل الله وثوابه ورحمته، والمنافق يفرح بانقضاء الصيام وإطلاق الزمام لينطلق بعده إلى التفريط والآثام، وشتان ما بين الفرحين. قال تعالى: قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا. قال تعالى عن قارون: إذ قال له قومه لا تفرح إن الله لا يحب الفرحين. اللهم اختم لنا شهرنا برضوانك والعتق من نيرانك والفوز بجناتك. عباد الله، قال الله جل وعلا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ونبيك محمد، وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن أمهات المؤمنين والصحابة أجمعين وأتباعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر عبادك الموحدين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح ولاة أمرنا. اللهم وفق ولي أمرنا خادم الحرمين الشريفين وولي عهد الأمين بتوفيقك وتأييدك يا قوي يا عزيز. اللهم الطف بإخواننا أهل السنة في فلسطين وفي كل مكان يا رب العالمين. اللهم فرج هم المهمومين من المسلمين ونفس كرب المكروبين واقض الدين عن المدينين واشف مرضانا ومرضى المسلمين واغفر لموتانا وموتى المسلمين يا رب العالمين. اللهم تقبل صيامنا وقيامنا ودعاءنا واجعلنا من عتقاء النار يا عزيز يا غفار. اللهم اغثنا، اللهم اغثنا، اللهم اغثنا. اللهم اسقنا غيثا مغيثا هنيئا مريا طبقا صحا مجللا عاما نافعا غير ضار عاجلا غير آجل يا رب العالمين. اللهم ادفع عنا الغلا والوبا والربا والزنا والزلازل والمحن وسوء الفتن ما ظهر منها وما بطن عن بلدنا هذا خاصة وعن سائر بلاد المسلمين عامة يا رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.